معانا تشكيل وادي دجله، محمد عبد المنصف لحراسة المرمى، ناحيه اليمين احمد رمضان بيكهام، اثنين في القلب محمود مرعي وخالد رضا، على الشمال اسحاق ويعقوبه، وثلاثه في نص الملعب محمد رضا، احمد سعيد، محمد عبد العاطي، ثلاثه قدام حسام عرفات، مروان حمدي، رفيق كابو. البدلاء هيبقى حسين ذكري، عبد الله محمود، بودي، بسام وليد، احمد حسن، عبد الكريم الوادي، ابراهيم عايش، كريم الدبيس، احمد شريف. كابتن علام.